في قطاع الصناعة والمهن. بالنسبة للعمال في جميع المجالات، سائقين وعمال في المصانع، فهم بحاجة شديدة إلى تمارين مرونة وقوة تساعدهم على القيام بأعمالهم بكفاءة وتقليل نسبة الإصابة لديهم. إن كثرة القيام بنفس الأعمال ولفترة طويلة يسهم في إصابات خطيرة. يجهل الكثير أن هؤلاء العمال طبيعة حركتهم تساهم في إمكانية توقع إصابتهم في أماكن محددة بالجسم حسب طبيعة أعمالهم. إن تنظيم نشاطات بدنية خاصة بالعمال قبل وخلال وبعد الدوام يساهم في تخفيض نسبة الإصابة الناتجة عن آلام المفاصل والعضلات، وتساعد على الشعور بالسعادة من خلال مشاركة فريق العمل معاً.